صباح النور الزينات، صباحكم بالخير، ان شاء الله تربحوا وربي ان شاء الله يجعل ايامكم افراح وسعادة. ما نساوش نصليو على الرسول صلاة عليه والسلام، ونبداو دايما بسم الله. يا ربي توكلنا عليك. الحمد لله يا ربي اللي ربي عطينا صحتنا ومقدرنا، الحمد لله. صبحت عليكم بالخير والهنا حبيباتي، بالقهوة العزيزة كيما نتوما. ربي يعزكم حبيباتي وربي يرفع شأننا وشأنكم، قولوا آمين حبيباتي. شوفوا لي صبحت عليكم بالطاقة الإيجابية. هاد القنيطرة شريتها، شوفوا عجبتني la couleur تاعها، ماهيش يعني موديل جديد ولا يعيطوا لها je pense المراكشيه. شوفوا تهبل تهبل، خفيفة تواتي في اللبسه، بسم الله ما شاء الله. surtout هادي le jaune. انايا جيتكم، شكون ما يعرفش الرشته، ماشي يعني حنعلمها لكم ولا لا لا، انا راح ن proposer عليكم طريقتي وانتوما اللي يعني تعجبها اللهم بارك، اللي ما تعجبهاش واش راح نقول. هنايا شوفوا بديت حطيت البصل. اكيد انا دايما نحط الساع ليدام، نحط الزبدة، السمن الحق هو اللي normalement ننصبو به. لا لا انا ما نحبش السمن، le goût تاعو هكا واحد الزي يجيني. eh ben ندير الزبدة لابيل وندير الزيت، نخلطهم، نحط اللحم نقليها مليح. شوفوا لي هذاك جاي هك كي الفطر، قلت لهم بسم الله ما شاء الله. قلت لكم نحط اللحم نقليها مليح مليح حتى تطلق هذاك الماء تاعها ويطلق البنه تاعو. نولي نحط البصله، ما تخافيش منها تقولي بالك تحرقت ولا، نقصي برك النار، ديريها على السخ يا حبيبتي، صدقيني تجي الماكلة تاعك عسل عسل. شوفي انا نحب، ما نكذبش عليكم، نحب التتوال، نحب هكا حاجة بنينه، لشتها قليله وبنينه هكا، وكيما نقولوها تتحفيها هكا يعني تقارنيها مليح. وهذاك يعني هما يقولوا لك دايما العين تاكل قبل الفم، l'essentiel. هذا مثل عندنا وما على باليش منه منا، والله ما على بالي، نحترم رايكم حبيباتي. شوفوا لي هذه الرشته العاصميه تهبل تهبل، بسم الله ما شاء الله. شوفوا اول خطره نطيح في رشته مليحة، انا كنت نديرها في الدار ملي سوست لي حبيباتي من تم واحد الزي هكا، عدت ما نحبش، نخاف نديرها تفسد لي، عدت نشري الحق من برا. l'essentiel الحمد لله لقينا برا تتباع. انا حطيت الحمص هذاك ما شاركتوش معاكم، انا الحق نرنخو نحطو في شكيره تاع ال congélation. تحبوا يعني نعتلكم الطريقة نعتها لحبيباتي، ونوجدو هكا نديرو رزمات رزمات، ومن بعد كل ما نحب ندير حاجة بعد نجيب منه. وما تنساونيش بهذاك الاشتراك وال j'aime فضلا وليس امرا حبيباتي، نتوما تشجعوني وانا ان شاء الله نكون وفيه ليكم حبيباتي، وبربي ان شاء الله فيديوهاتي تستفيدوا منهم العزاز تاعي. وشكرا لجميع وحده عطاتني commentaire كيما هي المتتبعات الوفيات، نشكركم من اعماق قلبي حبيباتي. وعلى بالكم انايا من قارئه سورة البقرة، الحمد لله الحمد لله رب العالمين اللي مثبتني والورد تاعي، وانتم تاني ديروا كيما انايا. وحبيباتي نشكركم من اعماق قلبي متتبعاتي، ربي يعطيكم، صدقوني ندعي لكم دايما يعني في الورد تاعي ولا كي نقرا صوري حبيباتي، ندعي لكم من اعماق قلبي، ربي ييسر اموركم، ربي يعطيكم ما في قلوبكم، نتوما تشجعوني وربي ياتيكم باللي يفرحكم ان شاء الله حبيباتي. نشكر كل متتبعات دير لي commentaire دير لي j'aime، ربي يعطيها ما تتمنى حبيباتي. نصوحة كل خواتاتي في جنبي، كل خواتاتي واقفين معايا، ربي يديمكم ليا ان شاء الله، وانا ربي يعطيكم الخير والهنا ان شاء الله حبيباتي. شوفوا لي هنا المرقه جات عسل عسل، انا ما نديرهاش حبيباتي، شوفوا ولادي ما يحبوها حتى بخضره، normalement نديرها باللفت ما درتهاش، جات شوفوا la sauce تاعها عسل عسل، شهيتكم في الجنة. وشوفوها لي في صحن التقديم، جات بسم الله ما شاء الله. درتها ب les boulettes هذوك تاع اللحم تاع ال viande hachée. ما كثرتش الحق، حنا نقولوا لها الحرش، درت عفوا ب les boulettes تاع ال viande hachée والطريف هذاك تاع اللحم. عندي الدجاج بصح ما حبيتش ندير بيه، قلت اللحم يمدلها يعني le goût يجي مليح خير من الدجاج. على بالكم بلي اللحم يطلق البنه اكثر على الدجاج، وكاين اللي يحب يديرها دجاج واللحم، هذيك الاختيار وكل هذا يعني وكيما يحبوا يعني الافراد العائله. شوفوا اللي كي زدت لها ديك la sauce جات بسم الله ما شاء الله مع الكويس هذاك تاع القارص، صدقوني يهبل يهبل. الموناد هذا انا نحبه ونقولها ونعاودها، شهيتكم في الجنة حبيباتي. ماهيش صعيبة، راهي سهلة، ما كانش حاجة صعيبة في الدنيا هذه، صدقوني خدوها برايي، يعني ما كانش حاجة صعيبة حبيبتي. شوفي تنظمي وقتك، ديري، انا على بالك بيا انا ام لاربعة اطفال، ربي يعيشهم لي ان شاء الله ويعيش ما عندكم حبيباتي، ويعطيكم نتوما تاني الخير حبيباتي. منظمة وقتي، وليداتي مربيتهم، كل حاجة يعني في حاجتها بسم الله ما شاء الله، سواء الصلاة سواء العبادة سواء يعني الامورات، ما نقولكش يعني راهم كيما نقولوها هكا كيما نقولوها بزي على الاولاد الاخرين. لا لا، انت اللي تقدري تحكمي في وليداتك كيما يشوفوا طبايعك نتيا، كيما وليداتك يتبعوك حبيبتي. دايما قومي لي بنفسك، دايما قومي بوليداتك، دايما نفسك ثم نفسك ثم نفسك حبيبتي. هنا خرجت وليداتي معايا ليامات هادو، الزوج شوية ما عنده خدمة ماهوش قاعد، انا الحق اللي متكفله بوليداتي، نخرجهم ندخلهم الحمد لله يا ربي. انا خرجت قضيت شوية من الاف، على بالكم ما نجيبش الحوايج الشهريين، نشري الحوايج برك هكا اللي نسحقوهم وصاي. منو من هادوك les détergents هذاك ما شريتش بزاف معاكم، parce que نشري هنايا من les supérettes وهذوك من قدام الدار، الحق نبعث الطفيلات تشري لي. هنايا شوفوا شريت الكاطو هذاك بني، صدقوني اما اعتمدوا يفطر به، يحطوه في الحليب هكا وياكلوا والفو. الحق انا تاني عجبني parce que كان يشرب الحليب sec، انا داومت له هكا رديته الكاطو والفو عجبني. هذا ال flan يعني جربت معاكم ال flan بال prestige هذاك اللي درته معاكم في la vidéo اللي جاز، يعني قلت لكم جربت بال flan هذا عجبني. الاخر جربته بك هذاك la marque تاع ال flan اللي عطيتها لكم في la vidéo، جربت بهذه تاني صلح جاي يهبل يهبل، وكما نقولها تقدروا ديروه به، ندير لكم الوصفة بربي ان شاء الله. والاومو هذا ايزيس الجديد يهبل يطلق الريحة، انا الحق نعتمدو في les tapis في الزرابه في هذوك نشتي هكا. صابون الطرف لا يعلى عليه، حنا نقولوا له صابون القالب، وكاين اللي يقول له صابون الحجرة. l'essentiel حنا شوفوا انا مداومه عليه، شوفي تعطيني اي produit شكوني كيفي، نحب صابون تاع القالب هذا، الزبدة الروز اكيد. يعني نشري قلت لكم الحوايج اللي مدايرين نسحقهم. هذه الملصقه تاع الاميرة هذه مليحة انا تعجبني، يعني لي نديرها يعني متعددة. الايامات هادو قلت سخفنا على شوية بوراك قلت نديره لهم. شوفوا لي حبيباتي تاع قلت لهم تاع ايام زمان، هذه ملي كنت صغيرة نشفى كاينه هذه la marque، يعني ما نعرف انا ولا الخطرة هذه قلت نجربها نجيبها وصاي. انا شوية اعتمدت على les shampoings هذوك ولا كريم تاع الفلوكس كار هذوك اللي قلت هذه نزيد نشوف. هنايا شريت هذاك البوكي اللي تشوفوا فيه تاع الدبشه، شريت الزيتون de noyauté، شريت اللوبيا هذيك بنتي تحبها حمراء، بربي ان شاء الله نشاركها معكم في la vidéo يعني اللي يزيد يجي ان شاء الله. وشوفوا لي القناويه انا تشهيتها حبيباتي، شكون كيف تحب القناويه؟ يعني انا شوفوا القناويه نحبها و surtout في الموسم تاعها، بالك تقولي لي مكونجيليه، لا لا انا نحبها هكا frais، هذيك خلينا مكونجيليه كي تلقيها كي تشريها ديريها، بصح هكا frais تهبل تهبل. هذا هو القضيان تاعي حبيباتي. ما شريتش قلت لكم حوايج بزاف. La crème dépilatoire هذيك حاشا خواتاتي تهبل تهبل.